كل عتمة الكوب. ويولي معاك ان شاء الله ويجي والحاجة صراحة المقابلة كانت شيقة بين فريقين تحتلوا مراتب اولى في سبورة الترتيب. لاعبين يعني داروا واحد المجهود. تنشكر صراحة الحكم المقابلة اللي خلى واحد المقابلة مفتوحة. ممكن سجلنا هدف في الدقائق الاولى اللي خلات اللاعبين يتحروا من الضغط ديال المقابلة، لان الفريق الطنجاوي تقريبا هو في المراتب الثانية متبوعا معنا. الحمد لله جرينا المقابلة كيف ما بغينا. اللي نقطة التحول ان كان واحد الطرد في الشوط الثاني اللي بعثر الاوراق ديالنا. حصل الفريق الطنجاوي على الهدف التعادل. رغم ذلك الوليدات بقاو مامنين حتى لاخر دقيقة، والحمد لله سجلنا هدف ثاني اللي عطانا 3 نقاط وخلى الوليدات يمشيو في نفس ال dynamique اللي بدينا بها ال championnat. بالنسبة l'objectif ديالنا هو اننا نطعموا اللاعبين الفريق الاول فريق الوداد بلاعبين اللي يستحقوا يكونوا في الفريق الاول، و même temps تنبقاو لاعبين على l'objectif ديال الصعود ان شاء الله باش نلعبوا واحد ال niveau اللي يخلي لاعبين انهم يتسلقوا الدرجات باش انه ياخذوا فرصة في الفريق الاول ان شاء الله بحول الله.